نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. غادي نحضروا في هذا الفيديو هاد الاقراص اللي كتشوفوا، اللي هي العلاج السعال وتقويه الجهاز ديال المناعه ومحاربه البرد، وكتعالج الالتهابات ديال الجهاز التنفسي، وكتخفف حتى من السعال الجاف. ضروريه هذه تكون في اي دار، حتى الوليدات الصغار يمكن ياخذوها، ما كتاثرش عليهم، وبالعكس ماشي ماره. حتى المذاق ديالها ماشي خايب. هنا استخدمت كاس ديال سكر حبيبات الاسمر، السكر الاسمر. الا عندكم غير العادي الابيض ديروه، ونص كاس ديال الماء، معلقه كبيره ديال الزنجبيل الطري. الا عندكم الباودر ديروها، ماشي مشكل. ونص معلقه ديال القرنفل المدقوق، كتشديه وكطحنيه ولا كتدقيه في المهرات، ونص معلقه ديال القرفه اللي هي حتى هي مطحونه. كنخلط الخليط مع بعضه مزيان، ومن بعد كنزيد عليه واحد نص حامضه، عصير ديال نص حامضه. فاش كنسالي من العصير ديال هاد الحامضه، راه كنحط حتى دوك الجلوف ديال ديك نص عصير حامضه حتى من بعد، وكنصفي ماشي مشكل. كنخلي الخليط يغلى واحد شويه. بزاف هاد المواد عندها فعاليه كبيره لعلاج الالتهابات وقتل الجراثيم. والزنجبيل فيه مواد مضاده للاكسده، كي يطهر الحلق وكينظفو، كيحيد منه كاع دوك السموم، باش ما يبقاش السعال اللي هي الكحه تحول لجافه، وكيبدا ما تخليك لا تنعسي ولا ديري حتى حاجه. من بعد ما خليت هذاك الشيء كيغلى، زدت عليه واحد نص معلقه، لا ماشي نص معلقه، معلقه صغيره ديال العسل اللي هو طبيعي، العسل الحر، وخلطتهم وخليتهم كيغلاو مع بعضهم مزيان مزيان حتى كيتحول اللون ديالهم، كيتغير، كيولي غامق، وكيتعسل مزيان، كيولي بحال كراميل. من بعد ما كيتعسل لي هاد الخليط، كنصفيه، كنحيد هذاك نص حامضه داك الجلوف، وكنصفيه من كل شيء اللي هو حتى داك العلف ديال الحامض. وكنجيب ورق زبده، ورق ديال الزبده، كنبدا ندير فيه بحال هكذا بالمعلقه، كنهز وكندير الاقراص على قد الحجم اللي بغيتي نتيا. الاقراص ديريهم بالحجم اللي بغيتي. انا ما درتهمش كبار، رغم ذلك كيجيو كبار وصغار ومتوسطين، حيت ما يمكنش ما تقدريش تحكمي فيهم. الا عندك هذوك قوالب السيليكون صغيورين، يمكن لك ديرهم في هذوك قوالب السيليكون، حتى هما كيجيو زوينين. غير انا عندي كبار، كبار شويه، داكشي علاش درتهم بهذه الطريقه. خاصكي بالزربه تقادي الخليط على شكل الاقراص، حيت هو دغيا كينشف، ما كتقدريش في الاخر ما تقدريش تحكمي فيه، راه كيبدا ينشف دغيا. يعني خاصكي بسرعه تقاديه. ها هو راه حتى في الاخر باين من المعلقه انه ما بقاش ينزل بسهوله. صافي كتخليه غير واحد شويه وكي ينشفوا، كيجمدوا. من بعد درت سكر كلاصي اللي هو سكر باودر، وبديت نحيدهم. السكر كيساعدهم باش ما يلتصقوش ببعضياتهم، وباش يبقاو لكم مده طويله. و شنو كنت بغيت نقول؟ فاش كنحيدهم كنمسحهم وكنحطهم في اي حاجه عندكم، قرعه ولا طاسه ولا شي حاجه، كتحطهم راه كيبقاو حتى ل6 شهور في الثلاجه، ما كيخسروش.
سمحوا لي راني مريضه بزاف. عاونوني، ديما كنديرهم وديما كيكونوا عندي في الدار. ساهلين، وحتى المواد راه ديما عند اي واحد في الدار. يعني ما تحتاجوش تجيبوا شي حاجه غاليه ولا ساهلين وتيطيحوا رخاص. تيجيو على هذا الشكل. انا هذاك الاول وحده اللي وريتكم راه كنت دارتها في قالب السيليكون، ولكن حيت كبيره بزاف ما بقيتش، ما درتش كل شيء. كان نسد عليهم بحال هكا وكنحطهم في الثلاجه كما قلت لكم راه 6 شهور ما كيخسروش. كنتمنى يكون الفيديو عجبكم وكنت خفيف على قلوبكم، ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.